It's cool, doesn't it? مساء الفل عليكم. لو انتوا جداد للقناة، هاي انا اسمي لوجي، يا رب تكونوا كويسين. والنهارده هنتكلم على تجربتي في الطيران. انا كنت عملت فيديو على اليوتيوب اسمه متابعيني على الانستجرام يتحكموا في حياتي لمدة يوم، وكان من التشويسز اللي انا قلت لكم عليها اللي تقولوا اعملها ولا لا اللي انا اطير. و100% منكم اجمع اللي انا اطير. هي كانت فعلا تحفه. فحسيت ان انا مش عايزه اخليها بس اقل من 5 دقايق في الفيديو اللي فات، فعشان كده قررت اعمل الفيديو ده واشرح لكم كل حاجه حصلت واوريكم ازاي لعبت والفيديوهات بتاعتي وانا بلعب. لو انتوا مشفتوش الفيديو بتاع متابعيني على الانستجرام كنترول ماي لايف، وقفوا نفسكم روحوا شوفوا الفيديو وارجعوا للفيديو ده. دلوقتي يلا اشرح لكم على الادفنتشر اوف فلاينج. اول حاجه عملوها في المكان ده اخدونا ان جروبس، وكل واحد ادوله هلمت وهيرنت. هحط لكم الصوره هنا اوريكم. اخدونا في اوضه عباره عن زي تشينجينج روم كده، وفيها تلفزيون. والتلفزيون ده بعد لما كلنا دخلنا وقفلوا علينا الباب، فتحوا التلفزيون وورونا شرحوا لنا عباره عن ايه اللعبه، ازاي هنلعبها، المفروض نبقى واقفين ازاي جواها. قالوا لنا ان اللعبه هتبقى صوتها عالي جدا، فاحنا هنتعامل بالاشارات اكننا في الميه. فقالوا لنا على certain moves احنا المفروض نعملها جوه اللعبه دي. كانت حاجه من الموفز اللي هو كده معناها لازم تفردي رجلك، كده ريلاكس، يعني خلاص الستراكشر بتاع جسمك مظبوط فينفع تلعبي وجست ريلاكس، وكده معناها تشين اب. بعد لما شرحوا لنا اللعبه عباره عن ايه، وبعد لما شرحوا لنا المفروض نعمل ايه، بعد كده ودونا عشان نشوف مقاسنا لللبس اللي احنا هنلبسه في اللعبه. اوكي، بعد لما لبسنا اخدونا انجوس وودونا لغايه لما نطلع السلالم وندخل اللعبه. انتوا اول لما تدخلوا هي بتبقى عباره عن زي مراتب كده، وفي خرم كبير جدا في النص، وجوه الخرم ده شبكه وهوا طالع من تحت. انا اول لما دخلت الفيرست رياكشن بتاعي اللي هو حد يسلعني من هنا، اللي هو انا عاده بحب الحاجات اللي بتخوف، يعني انا اللي هو ايه اروح الملاهي والعب بقى اصعب لعبه والرولر كوسترز ومش عارف ايه. بس فكره الطيران دي كانت جديده شويه عليا، يعني مش حاجه تقليديه جدا. فانا لما دخلت اول حاجه جت في دماغي الهواء، يعني بيبوش جامد قوي. يعني انت مفروض تقف in a certain position، ايدك تبقى قدام عينيك ورافع راسك ورجلك متنيه فوق. هوريكوا الصوره. ففكره ان انا اخلي ايديا كده ومحركهاش دي كانت يعني اصعب حاجه، عشان الهواء طالع جامد جدا وانا مش قادره امسك ايديا كده، فكل شويه ارجع لورا وكل شويه اروح واقعه. ففكرة اللي هو لازم تفضل بالبوزيشن ده عشان المدرب يعرف يمسكك كويس، وبعد كده تعرفوا تطيروا. دخلت اول مرة لقيت نفسي عمالة اقع ومش عارفة خالص اللي انا اوزن نفسي. طلعت هديت شوية وبعد كده دخلت تاني مرة اللي كانت حلوة بقى، تاني مرة اللي عرفت اطير فيها جدا. دي اللي كانت ممتعة جدا.
طرت فوق وبقى شايفه كايرو فيستيفال كله، كانت حلوه قوي. بعد لما طرت قالوا لي اطلعي برده شويه اهدي. هما كانوا اللي هو ايه بيعملوا لكل واحد دقيقتين عشان جسمك يرتاح، وبعد كده تدخلي وتكملي تاني. فبعد لما الباقي عملوه وانا كنت ارتحت شويه دخلت بقى، وساعتها راح قال لي تعالي نعمل ايه بقى اللي شقلبك ونطير سوبر وومن وكده. ما حصلتش قوي انا كنت بتشقلب وهو اللي بيشقلبني، بس انا مش عارفه اشقلب نفسي وخايفه. يعني انا واقفه على شبكه، فهو انا لو الشبكه دي اتقطعت انا في الزباله، يعني انا خلاص باي باي كل حاجه في حياتي. عارفين لما تركبوا رولر كوستر بيبقى فيه ادرينالين رش كده في الجسم، بس في نفس الوقت بتبقي خايفه. بس هي كانت حاجه كده، يعني دي اكتر حاجه هقدر explain to the feeling اللي انا كنت حاساه في وقتها، اللي هو مبسوطه قوي وعاملها تاني مش عارف ايه، وفي نفس الوقت اللي هو انا بعمل في نفسي كده ليه؟ لا انا مجنونه لازم انزل. كان اللي هو ايه يعني بفكر في الحاجتين في نفس الوقت. I really hope you enjoyed this video. انا انبسطت جدا لما خليتوني اعمل التشالنج دي، فحسيت ان انا مش عايزه افوتها كده. انا كنت فعلا عايزه افهمكم الفول اكسبيرينس. قولولي على تشالنجز تانية اعملها، عشان اكتشفت ان انا بحب الحاجات المجنونه جدا. فقولولي على حاجات مجنونه اروح اجرب واقول لكم انا ايه رايي فيها، ويعني اكتبوا لي كل حاجه في الكومنتس تحت. لايك، سبسكرايب، شير، كومنت. انتوا عارفين الدريل، عارفين كل حاجه بقولها. اشوفكم المره الجايه، يلا باي.